نبدأ في المشروع الثاني. ايوه صار تجارب انا صح؟ صدق راحت لك بس انا تمشي شوي شوي لسه لك عليه. ركز ترى معك ترى. نزل هذا. هنزل لك اول يا شيخ. ريح نفسك مسترخي. مرخي. القلم يا ولد. سل. سل. بوك انا شنكروبي. ريح نفسك مسترخي. اجيب لك طقي احطها. جيب لي طيب. جيب لي اللي بتجيب له كله جبه. الله يسعدك. اهم شيء طقيت مو طقيت بناصر هذا. لا طقيتك. احنا نعالج كل واحد طقيته. الحظ في حمد سكر جوالك. والله ما سكره. باشر باشر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الكريم. ريح نفسكم. بس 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 هاي. بس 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 بس. يا ولد يا ولد بس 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 هاي. بس حركوا حقه. علي علي بس بس. علي بس بس. ما عنده الخير. ما عنده الخير. ما عنده الخير. ما عنده الخير. لا يكون كتاب. لا ما يكتب ان شاء الله. احنا قلنا ناصر عنده علامة. اصل. شايف هاي ها. مع السلامة. بسم الله عليك. اصل. بسم الله عليك. بسم الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله بسم الله عليك بسم الله عليك بسم الله عليك بسم الله عليك بسم الله عليك. لا تعال ياخذ الحمد لله. الحمد لله. بسم الله عليك يا وناس. بسم الله عليك. خليه تتابع تصويره ما عندك مشكلة. ما عنده الا خير. لا شو الألم هذا لكم؟ ها؟ شو لكم الألم هذا؟ والله مبطين. عجبني حالات ولكن انتم شباب انتم يا اخي. مبطين معهم الالام لا ترى. اله الا الله. وش تشتغلون؟ ها؟ وش تشتغلون؟ يشتغل في شو اسمه الشركات. عرضك ناصر.